ال localisation هو هذا. هذه الطريق ديال الحد اللي كتجي من الحد ديال غفساي في اتجاه السبد بني مجرو، يعني اتجاه ديال الرتبة. المحل اللي كاين هو هذا، وهذا اللي en face معنا. حنا غنمشيو له دابا وغنشوفوا شنو كيبيع هذا السيد بائع الاثاث المنزليه. انتم كتشوفوا هذا هو المحل ديالو، هذا هما الكراجات ديالو اللي كاينين هنايا في الطريق ديال الرتبه. كما قلت لكم اخوتي، ما عندكم فين تلفوا. هذه هي الطريق اللي ما جا من الجهة ديال الحد غفساي وغاديه الاتجاه ديال الرتبه، يعني السبد بن مجرو. الاخوان، دابا غنبداو من الباب. كما كتشوفوا، الملاطي على جميع الاشكال والانواع، المخاد كذلك ومثال. مازال ما دخلناش لداخل، يعني اللي باغي يبرع راسو يجي لعند هذا السيد هذا اللي كاين في الطريق ديال بني مجرو. كما كتشوفوا التوابات، انتم كتشوفوا على الاشكال والانواع. وغندوزو للشكل الثاني عاود، جميع الاشكال ما شاء الله، داكشي روعه روعه. تجيو لهنا والله تدوخوا يا خوتي، ما شاء الله داكشي عنده مزيون وعلى الاشكال والانواع، ما غتلقاش غرام د المشكل معاه، واللون اللي عجبك غتلقاه عنده. بزاف اخوتي تبارك الله، بزاف بزاف. شوف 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 بزاف. يعني الناس اللي كيجيو لعندو المحل اللي كاين في الكراج الفوق، صراحة تما عنده داكشي قليل، ولكن اللي باغي يتمتع واللي باغي يبرع الدار ديالو خصو يجي لهاد البلاصة هادي. شوفوا ما شاء الله، شوفوا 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 تبارك الله، اللهم بارك اللهم بارك. وكنصح جميع السكان المجاورة الغفساي يجيو لعند هاد السيد، لان في حالو راكم ما غتلقاوش، ولو الظروف غفساي كاملة راكم ما غتلقاوش. هاد السيد هذا هو ال professionnel اللي كاين في المنطقة ديالنا. هانتوما كتشوفوا عاوتاني الناموسيات، حنا كنقولوا لهم الناموسيات، وانتم الا كتقولوا لهم شي اسم واحد اخر خليوها لي في التعاليق، بجميع الاشكال والانواع تبارك الله اللهم بارك. شوفوا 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 تبارك الله يا ربي. وبهذه المناسبة كنبغي نعطي واحد التحية لاحلى متابع خدام في القهوة. شنو اسم القهوة ديالكم؟ فراشه. فراشه اللي كاينه في الطريق ديال بني مجرو. ملي تجيو لعندو وتقولوا له حنا من طرف الزروالي راه غيتهلا فيكم. صافي، انتم كتشوفوا تبارك الله اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. بالنسبة les fauteuils بالاشكال والانواع، ها les fauteuils ها هما الاخرين عاوتاني. شوفوا تبارك الله اللهم بارك، بالطبيله ديال معاود. غنمشيو عاوتاني لهاد الناموسيات اللي كاينين هنا. شوف عاوتاني هاد الناموسيات هادو اللي كاينين هنايا. شوف تبارك الله داكشي يا خوتي. انا بعدا ما خلى لي ما نقول، انا قال لي تما جوز عندي للمحل اللي كاين في الطريق ديال بني مجرو، قلت انا يا ربما يكون عايشي محل صغير وصافي. الا غتجيو اجيو لهذا المحل هذا وغتلقاو واحد البنت هنايا هي اللي غتسربس معكم الشغل. شوفوا البلاكارات عاوتاني، شوفوا شوفوا بلاكارات ولا الماريوات كما بغيتو تسميوهم، بالمراية ديالهم حتى هما يا عاود. اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. الناس اللي ناوما باغيين يبرعوا الديور ديالهم، ولا عندهم العراسات، ولا خاصهم يشريو الهدايا لشي حد، يجيو لعند هذا السيد هذا غتلقاو عنده كل شيء يا خوتي. هاد التوابات عاوتاني بالاشكال والانواع، توابات بالاشكال والانواع. المخاد عاوتاني انتم كتشوفوا كذلك بالاشكال والانواع. اللهم بارك وزيد في ذلك. انا بعدا كيعجبوني الناس اللي هما كيكونوا خدامين على راسهم، ومني كيدخلوا لشي domaine الا وانهم كيكونوا قادين به. بالنسبة لهذا السيد هذا لقيتو قد بالشغل ديالو. غتشوفوا معايا هذا البلاكار هذا عاود. شوفوا يا خوتي، شوفوا واش فايت لكم شفتوا شي بلاكار فحال هذا؟ تبارك الله يا ربي. شوف شوف شوف، ندوزو لهذا البلاكار هذا عاود بهذا الشكل هذا عاوتاني. شوفوا على بلاكار كيفاش شنو عامل. ندوز عاوتاني لهاد البلاكارات هادو ما يعاود. شوفوا ما شاء الله، قلت لكم داكشي روعه. الا جيتوا لعندو والله ما غادي ندموا صراحه، اقسم بالله ما غادي ندموا، وغيدير معكم ثمن مزيون، وخصوصا الا قلت له حنا جينا لعندك من طرف عبدو الزروالي، غيدير معكم ثمن مزيون، وهو اصلا كيتعامل مع اي واحد. يعني الا جيتوا لعندو غيعجبكم الحال وغيعجبكم بزاف وغتشكروني، لانني انا هو السبب الرئيسي باش وصلت لكم الصورة ديال هذا السيد. ملي غتجيو لعندو غتلقاوه رجل طيب وكيتعامل، وبالتالي غتشكروني وغتقولوا لي شكرا الزروالي لانك عرفتنا على هذا السيد وما كناش عارفينه. والمنطقة ديال قبيلة بني زروال والمناطق المجاورة الغفساي صراحة ما عندهمش، ما كاينش شي واحد اللي هو professionnel وعنده هذا الكم الهائل ديال هاد التوابات وديال هاد الافرشه. صراحة قليل قليل، ولكن هذا السيد والله العظيم الا بهرني، وخصوصا الا جيتوا لعندو نتوما كذلك ومثال الله تدخوا يا خوتي. ودابا يا خوتي غندخلوا للكراج اللي فيه الكتاره. انتما كتشوفوا الكتاره بجميع الاشكال والانواع، انتما كتشوفوا بعويناتكم، والكذوب كيكونوا على الميت ما كيكونوش على الحي. شوفوا عاوتاني ها هما هاد الكتاره هنايا عاوتاني، شوفوا تبارك الله شحال الكتاره. شوفوا شوفوا شوفوا، اعزل وتخير، واللي ما شرا يتنزه. وما نساوش عاوتاني الحصوره، ها هو عنده هنايا محطوطين عاوتاني فيهم الشكيلات وفيهم اللوينات. وإلا بغيتو تجيو تشربوا معنا شي كاس اتاي مرحبا والف مرحبا، ها هو موجود. وغندخلوا عاوتاني لهذا الكراج هذا باش غنشوفوا هاد الكتاره اللي كاينين هنايا. هانتوما كتشوفوا الكتاره كيفاش معاملين مزيونين والله العظيم الا صراحة الا مضخمين. انا براسي يا خوتي دخت، وان شاء الله يا ربي غنجي لعندو باش ناخذ شي شكيلات ان شاء الله يا ربي من عنده، لان هادشي اللي عنده انا بعد عجبني وما خلالي ما نقول. شوفوا هذا البلاكار هذا عاوتاني، الى عجبكم مرحبا والف مرحبا. ها هو هذا البلاكار عاود غيجمع لك جميع الحوايج اللي عندك في الدار مليوحين. وبزاف د الناس كيلقاو مشكل مع الحوايج في المنازل ديالهم، انا جبت لكم الحل باش تشريو هذا البلاكار بثمن مناسب وديروا فيه الحويجات ديالكم. اما الا شفتي معايا هاد الكتاره هادو معاود غتزيد الدوخ وغتزيد نتلف. شوفوا ما شاء الله، شوفوا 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 داكشي مدخم. انا ماشي كنزوق عليكم، انا كنقول لكم الصراحة يا خوتي، انا كنقول لكم الصراحة، لان كون كان بان لي شي حاجة ديال الغش ولا شي حاجة ما مقوماشي داكشي اللي كاين غنقول لكم في الفيديو. اجيو اخوتي معايا لهذا الكراج هذا خاص بالكامات. كاينين هاد الملاطي هادوما، ولا درنا لهاد البلاصة هادي غنلقاو جميع الانواع ديال الكامات اولا الناموسيات، كل واحد شنو كيقول لهم بيهم بالكوافوزات ديالهم. شوفوا شوفوا شوفوا، انا غنقرب لكم الصورة يا خوتي، داكشي معتبر وما عندكم فين تلفوا. هاد الكراج او هاد السيد اللي كيبيع هادشي هذا كاين في الطريق ديال السبد مني مجرو، ما عندكم فين تلفوا. غتهبطوا بحالكم للزريقه وغتشبروا الطريق اللي هي ماشية للحد القديم، وغتزيدوا من الحد القديم شي 300 متر وغتلقاوه على الشمال. شوفوا داك الشيء تبارك الله يا ربي، تبارك الله اللهم بارك. عاوتاني هاد الشيء هذا اللي كاين هنا في هاد الكراج professionnel وفوق ال professionnel. شوفوا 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 تبارك الله يا ربي. لكن هاد الكامات هذو ما يعجبوني وعجبوني بزاف، هاد الكامات عجبوني وعجبوني بزاف. شوفوا تبارك الله يا ربي، واش تشري هذه ولا تشري هذه ولا تشري هذه ولا تشري هذه اللي في هذا اللوين هذا، وغنزيدك هذا اللون هذا عاوتاني ما شاء الله، وكاملين. بالكوافوزات ديالهم كاملين. وغنزيدك هذا اللوين هذا عاوتاني ما شاء الله تا هو غزيول. المهم اي واحد باغي يبرع بنته للزواج ولا باغي يبرع وليداته في الدار، مرحبا به لعند هذا السيد. شوفوا تبارك الله يا ربي عاوتاني هذه الكاما هذه، غندوزو لهاد الكاما هذه عاود. داكشي عنده ديال 2030 ماشي 2025، داكشي ديال 2030. يعني هاد الكامات هادوما وهاد الانواع ديال الافرشه اللي عند هاد السيد، تبارك الله يا ربي انا بدوري كنشوفهم غير عند الناس ديال ال high classe. صراحة عنده داكشي معتبر، داكشي مزيون. نتمنى يا ربي على ان هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، ومرحبا بكم لعند هذا السيد. السكان ديال قبيلة بني زروال والسكان المجاورة الغفساي، مرحبا بكم اخوتي. والرقم ديال الهاتف انا نخليه لكم في الفيديو. استودعكم الله على امل اللقاء بكم ان شاء الله يا ربي في فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.